ويلي ويلي. Go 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 go. نصلي صغيرة. No! رامي، عرفتي غير بلاتي في les caminos. خلي رامي يلعب. I'm using red. Can we put ketchup? مالك؟ Where you going? ويلي ويلي ويلي. What are you doing? قال لك ويلي ويلي. شكون شادي؟ اش كيدير؟ اش كيدير؟ حيت ويلي ويلي بدا فوق البزاف. هو بغى هو. صافي صافي صافي، يلا نوض نوض. هو كانتو. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ صحيحه؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو اليوم ان شاء الله جبت لكم فيديو جديد، وهذا الفيديو ان شاء الله غيكون النهار ديالي، كيفاش غندوز هذا النهار ان شاء الله. بما اني كاينه في الخميسات، دابا كاين عندنا دار ناسي. صراحة كنت باغا نصور لكم البارح فاش كنا جايين في الطريق وداك الشيء، كان جا عندي لوسي، ولكن صراحة جاتني في شكل، so قلت صافي بالناقص من التصوير. ايوا هادشي اللي كاين. المهم دابا انا فقنا الصباح، فطرنا، دابا غادي خارجه انا ولوستي، غنخرجوا غنمشي نشري شي تخربيق خاصيني وغنرجعوا للدار. يلا خليكم معايا. Go, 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 go. اما اختي شكون بحالي كتحماق على الماعن؟ اختي مشيت لبيم ولقيتهم دايرين هاد الطبيصلات هادو حاطينهم، وبيني وبينكم ندمت اللي ما خديتهمش، وحق الله الا كنت كل مرة كنقول غناخذهم غناخذهم غناخذهم، وفي الاخر ما خديتهمش. تنادم معايا الحال، ما نعاودش ليكم. ايوا اختي ماشي مشكل، ما كتابيش، المرة الجاية ان شاء الله ملي نهبط للمغرب الى كتاب ناخذهم ان شاء الله بحول الله. وهادشي اللي كاين. المهم حنا مشينا لبيم الاولاني ما لقيناش داكشي اللي بغينا، كان بيم قريب للدار شي شوية الاولاني، ما لقينا حتى شي حاجة. مشينا لبيم الثاني ما لقيناش داكشي اللي كنت باغا، ولكن لقيت شي حوايج اخرين كنا باغينهم. وهذاك الشيء اللي كاين. المهم كي قلت لكم انا كنت كنقلب على شنو كيقولوا ليه، على هكا باش نغسل وجهي، لان نسيت كلشي في كازا. مع جا عندي لوسي بكري شي شوية، كنت متفقه معاه على وقت وجا بكري شي شوية، هو ما باغيش انا كنت معوله انه زعما غيجي غيتغدى معنا ويبرك معنا وتا العشية واش الطريق، هو لا ما باغي لا يتغدى حتى شي حاجة، باغي يرجع نيشان للدار. So نسيت كلشي، كنت باقا كنجمع بالزربه زربت، صدقت ناسيه كلشي، كاع البرودويات ديالي، برودويات ديال ولادي، نسيت كلشي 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 كلشي. وهادشي اللي كاين، هادشي علاش انا خارجه دابا. نصلي دي صغيرة. No! المهم البنات هنا صافي غير تغدينا وخرجنا، مشيت للكارفور، لانه الصباح فاش قبل من الغدا كنت مشيت انا ولوستي للبيم، كنت كنقلب على شي حوايج ليا الساعة ما لقيتهمش. ايوا وقلت صافي من بعد نمشي للكارفور ونشوف، ولكن صراحة حتى هو ما لقيتش فيه داكشي اللي باغا. كنت باغا صراحة باش نغسل وجهي، لانه كنت جيت ملي جيت الخميسات نسيت نجيب معايا برودويات ديالي، كلشي خليتهم في كازا نسيتهم، ونسيت حتى هكا shower gel ديال الدراري، الكريمات ديالهم، المهم نسيت كلشي نسيتو. جبت غير هكا الحوايج داكشي العادي، ماشي المهم الشامبو داك التخربيق كامل كله نسيتو. وهنا كيف قلت لكم جيت لكارفور باش ناخذ داكشي اللي خاصني. وقتي قبل ما نمشيو لكارفور قلنا نضربو دويره لانه كان قريب العيد الكبير. مشينا شفنا الحواله كانوا تما. صراحة العيد الكبير في المغرب شي حاجة ماشي بحال في الغربة. انا راه دابا تقريبا كانت 8 سنين ما دوزت العيد الكبير في المغرب. هادو البرديين هادو ولا شي؟ زوينين مريم. زوينين. Let me down. لارا what is this? Sheep. رامي what is this? ما عرف ما يقول. يلا اجي نمشيو. ايوا صافي اختي. المهم هنا دزنا خدينا داكشي اللي خاصنا. المهم ما لقيتش داكشي كامل اللي كنت باغا، ولكن المهم داكشي باش نعدي وصافي حتى نرجع لكازا وبرودوياتي راه مخلياهم في كازا. هادشي اللي كاين. المهم صافي هنا دزت la caisse باش نخلصو وعاد غنخرجوا. وراكم عارفين صراحة ما صورتش لكم ملي كنت كنتقدى، لانه مع الوليدات هما باغين هادي هما باغين هادي، ومن الحوايج اللي لصقوا عليهم هو الايس كريم لصقوا عليه، وما رديناش البال انه الايس كريم فيه ديال الكاوكاو، وانا ولدي الصغير عنده حساسية ديال الكاوكاو، وما نعاودش لكم شنو طرا ليه، مسكين ولا يبكي وعويناته ولاو حمرين. المهم الروينه ناضت، ما نعاودش. الحمد لله دازت بخير، مع عندي الدواء ديالو دازت بخير، اللهم لك الحمد. ايوا صافي. المهم هنا سالينا دزنا دابا للدار، اختي ضربناها بواحد النعسه ما نعاودش لكم. مع في الخميسات صراحة الجو كاين الصهد، ومورا الغدا ما عندك فين تمشي، يعني ضروري غتنعسي داك الاجواء، ضروري يجيب لك النعاس حتى العشية حتى كيبرد شوية الحال، عاد كتخرجي تساراي ولا شوفي فين تمشي. اختي عاد بدينا ضربت بواحد النعسه، ما عرفتش ليكم. واحد الجو غزال دابا. صافي، من بعد ما مشينا من بعد ما رجعنا من كارفور، مشينا اختي تكينا طحنا وصراحة كلشي ناس. ايوا اختي فقت، خرجت، كي فقت كي خرجت نيشان بركت قدام الباب، كان الجو زوين صراحة غزال، بارد شي شوية صراحه، ما كانش داك الصهد الخايب، ولكن كان الجو شي شوية زوين وكنت باركه وهما كيقلبوا عليا. راه تكونوا سمعتوا الفيديو كيغوتوا مريم فين هي مريم. انا عافقت وخرجت لبرا، صافي هادشي اللي كاين. المهم حنا درنا ال goûter ودابا غادي خارجين، غنمشيو لواحد القهوة غدا انا ووليداتي ولوستي ولوسي، غنمشيو لواحد القهوة كاينه في بحال نقولوا حنا في الخرجه ديال الخميسات، ولكن ماشي خارجه كاع. المهم الجنيبات ديالها كيكونوا قهاوي زوينين صراحة، هادو كيكونوا في station، كيكونوا نقيين و calme وزوينين. وهذيك البلاصة هذيك القهوة بالضبط فيها اللعاب ديال الدراري الصغار. حنا اختي خرجاتنا كاملين عند الدراري الصغار، خاصنا نمشيو اي بلاصة فيها اللعاب، ما فيهاش اللعاب ما نمشيوش ليها. ايوا صافي اختي، المهم شدينا الطريق ليها، كان الجو زوين صراحة، ما كانش داك الصهد الخايب صراحة. كان ديك الايام اللي دوزت تما كان الجو زوين، كتوصل ديك العشية كيتحرك واحد الريح زوين صراحة. ايوا صافي هنا كنوريكم الطريق، كنوريكم القهوة فين كاينه. انا ما عارفاش اختي، ما عقلتش صراحة واش الخرجات ديال بحال غادا جهة الرباط ولا الخرجات الجهة الاخرى، والله ما عقلت. المهم اختي هذه هي القهوة، زويونه calme، نقية وخاويه، ما كانتش عامرة بزاف، كاينين الوليدات هكا الصغار كيلعبوا داكشي. واللي زوين فيها كتخلصي على ولادك كيدخلوا تيبقاو يلعبوا حتى كيشبعوا. هما كانوا قالوا لنا في الاول راه normalement كتخلصي، كاينه واحد البلاصة فابور كيلعبوا فيها، وكاينه واحد البلاصة اللي كيبقاو ينقزوا فيها وداكشي كتخلصي. ما عقلتش الصراحة شحال كتخلصي، وكيبقاو يلعبوا قالك واحد المدة معينة، ما عقلتش شحال، واش نص ساعة ولا ربع ساعة الله اعلم، ما عقلتش. ولكن قال لنا السيد لان بما انه الدنيا خاوية غيبقاو يلعبوا حتى يشبعوا، وهادشي داكشي اللي كان صراحة. ولادي بقاو يلعبوا يلعبوا يلعبوا، ما بغاوش يخرجوا كاع. كتخرجوا مع الماكلة، خرجتوا مع الماكلة مع تعشينا تما، كانوا بغاو البيتزا وداكشي، شرينا لهم البيتزا وداكشي، وحتى حنا صراحة كلينا البيتزا. هذاك الشيء اللي خرجوا مع الماكلة، من غير هذاك الشيء راه ما تتخرجوا حتى شي حاجة. وصراحة دوزو وقيته زوينة تما، دوزو وقيته زوينة، هما داخلين ما خايفاش عليهم، لانهم ملي كتديهم بلاصة ديال اللعاب في الزنقة خصك تبقاي حاضياهم، هو حاضيهم في كاع الحالات، ولكن هكا بلاصة مسدودة وداك الشيء كتكوني مطمئنة عليهم شي شوية، ماشي بحال البلاصة محلولة في الزنقة وحدا الشارع وحدا الناس وداك الشيء. وهذا الشيء اللي كاين. رامي عرفتي غير بلاتي في لي كامينات. غيفرح ليا مصيبة بحال واحد الله ما باش ينعس. لا كاينه وحده تحت وحده فوق، خصك تخوي وتنقزي. كاينه وحده هابطة خصك تنقزيها، والاخرى عالية خصك تمشي تحت منها، فهمتي؟ هو دابا كيدور على لارا ما كيضربها، شوفي. عفاريت عفاريت. رامي كاين هنا؟ ها هو رامي رامي رامي. عرفتي شنو هو ناعس. وانا عشت جوج سوايع وانا ها هو انا. لا هنايا فاش جينا لهنا دوزنا هو ينعس مشى تلاقى مع واحد. خلي رامي يلعب. غيضرا غيتبع عينها عرفها جاية لي. شادي غير شوي. ها ماما حبيبي واخا go ماما play go. ها هي حماقه. حنا البنات من بعد ما سالينا غادي راجعين للدار. صراحة دوزنا وقيته زوينة تما في القهوة. احسن حاجة هو انك تحسي بوليداتك safe، يعني داخلين واحد البلاصة كيلعبوا ما غاديش يخرجوا، حاضياهم الا خرجوا غتشوفيهم. ما كيكونش الصراحة بحال ملي كتكوني كتلعبيهم في الزنقة ولا شي حاجة، كتبقاي خصك mode active تبقاي حاضياهم. صراحة تما في القهوة كان اجواء زوينة، الدنيا كانت خاوية ما كانتش عامرة بزاف. الوليدات تيلعبوا، كاينه كيف قلت لكم بلاصة فيها هكا فابور وبلاصه اللي تخلصي فيها. المهم انا ولادي كيمشيو هكا ويمشيو هكا ما مفاكينش. ولكن دازت عشية زوينة، كان الجو زوين صراحة، ما كانش الصهد بزاف، كان محرك شي شوية البرد، كان الجو زوين صراحة. وهادشي اللي كاين. المهم الفيديو البنات حاولت نخلي لكم واحد الجولة صغيرة كنت صورتها ملي يلاه وصلنا للخميسات في الاول ديال الفيديو. شتيت شوية الطريق، ما بغيتش نخلي صراحة فيديو راه كان طويل فيه تقريبا شي 7 دقائق، كنت صايبتو على قبل، صورتو على قبل راجلي صيفطو ليه حيت كان هو باقي ما جاش للمغرب، وقلت ندخلو لكم هنا في الفيديو حتى هو، ولكن نقص منه شي شوية. المهم مع لقطات اللي موحشه مدينتها الخميسات، تفرج في الفيديو وهادشي اللي كاين البنات. المهم اختي نتمنى يكون عجبك الفيديو، ولا عجبك ما تنساش تخلي لي like و commentaire و partage، ولا عجبتك القناة ديري لي subscribe باش يوصلك كاع الفيديوهات اللي كنبارطاجي معاكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. يلا السلام عليكم.